أهلا بحضراتكم. الكوليسترول مصدر رعب لناس كتيرة، خاصة لو حلل ولقي نسبة الكوليسترول عالية شوية. الروح المعنوية بتنخفض، وممكن جدا سبب انخفاض الروح المعنوية بتزداد الالتهابات والأمراض أكتر. لكن الكوليسترول اللي كلنا بنخاف منه ده نعمة كبيرة من ربنا سبحانه وتعالى. الكبد بيصنعه وبيجري مع الدم لكل خلية، بيرمم جذورها ويزيد متانتها وتحملها لكفاءة وظائفها. وكمان لو في حالة بناء خلايا جديدة وفي نمو للخلايا والتئام الجروح، موجود الكوليسترول ضروري لإيجاد يعني مضاد كبير قوي للميكروبات والفيروسات، ويمنع دخولها. وده كان سبب وجوده في شحم الأذن وفي سائل الأنف وفي اللعاب. كوليسترول موجود في كل حاجة ومهم جدا، لكن مصدر رعبنا ليه عدم النمق والانتظام في التخلص منه. بمعنى ايه؟ في نوعين من الكوليسترول: منخفض الكثافة، وهو ده اللي بيعمل كل الوظائف اللي قلنا عليها، وعالي الكثافة ال HDL، وده مسؤول انه يرجع الكمية الباقية من المهام بتاعتها، يرجعها للكبد تاني، ويبقى هو ده سائل الصفرة اللي بيحلل لينا الدهون وبيستخدم في حاجات كتيرة تانية. لكن عند تواجد ال LDL نتيجة نقص ال HDL في الدم، مشكلة كبيرة مثلا لنقصه أو لوجود بقى زيادة إنتاج ال LDL. المهم ان وجوده في الدم مشكله، لانه بيترسب في الدم وبالتالي بيسد مجرى الدم، ونتعرض بقى للجلطات والذبحات والحاجات الكتير قوي اللي بيبقى نتيجه اضرار تواجد الكوليسترول في الدم. ده ملوش علاج. انا بقول ان العلاج في الوقايه من الاول، والوقايه بعد الاصابه بيه. بمعنى ايه؟ ان انا لو اتعودت على الادويه ان هي اللي هتزيل ال LDL من الدم، خلاص اصبح ضروري وما اقدرش استغنى عنه. طب ما اعمل حسابي من الاول. الناس اللي بتدخن تدخن ليه؟ ما ده بيقلل وظائف كتير جدا لاعضاء كتير في الجسم، وبالتالي هيبقى التخلص منه في يوم من الايام صعب. الحاجه التانيه: ليه ما اكلش اكل صحي؟ يعني يا سؤال غريب قوي. يعني انا ليه ارضي شهواتي وشهيتي في الاكل على حساب صحتي اللي هي حجر الاساس، خاصه ان انا قادر ماديا ان اجيب الكويس، وبسيب الكويس واروح اجيب الاكلات الخاليه من الالياف، والاكلات اللي سكرياتها عاليه واملاحها عاليه. ويعني في حاجات كتيره قوي انا بضر نفسي وببقى عارف انها ضاره، لكن مش قادر امنع نفسي عنها. اكيد ناقوس الصحه يخلينا ناخد بالنا. طيب ايه هي العلاج او الاكلات اللي ممكن تساعدني على التخلص من اعراض الكوليسترول نهائيا، او على الاقل تقلل اعراضه؟ الحقيقه ان في نوع من الالياف بيسموها الالياف الدايبه. الالياف الدايبه يعني في نوع الياف غير ذائبه والياف ذائبه. الالياف الغير دايبه دي اللي بتساعد حركة القولون على التخلص من الفضلات بتاعتنا، وليها يعني مهمة كبيرة جدا في انها بتحافظ كمان على انتاج الانسولين من البنكرياس وحركة الاكل بصفة عامة في الجهاز الهضمي. طب الالياف الدايبة بقى، الالياف الدايبة دي متعة، وقاية من ربنا سبحانه وتعالى، لانها بتخلص الجسم من قدر كبير من السموم، وكمان بتساعد الجسم في عدم امتصاص الكوليسترول بمعدل زايد في الاكل اللي احنا بناكله. يعني احنا عارفين ان نسبة كبيرة من الكوليسترول، تقريبا 80%، بتصنع من الكبد، لكن في 20% بتيجي من الدهون اللي بناكلها في اكلنا. طيب امتصاص كوليسترول بنسبة اقل نتيجة وجود الالياف الدايبة دي. طيب موجودة في الالياف الدايبة اللي ممكن اكلها وتقلل امتصاص الكوليسترول؟ كل الالياف اللي موجودة في الحبوب الكاملة. يعني انا لما اكل عيش يبقى عيش برده، لما اكل فاكهه اكلها بالالياف بتاعتها، ما اعملهاش عصير. لما الناس اللي بتحب الشوفان وعندها كوليسترول، الشوفان مطلوب هنا، لان الياف الشوفان فيها الياف دايبه، وبالتالي بتقلل امتصاص الكوليسترول. يبقى الحبوب الكامله، ان كان قمح او ذره، والناس اللي بتحب تعمل احيانا الذره الخضراء على الذره الاخضر على السلطه، او بتستخدمه في اغراض كتيره جدا، الفشار احيانا، لكن طبعا من غير محاوله اضافه دهون ليه. عموما الالياف بصفه عامه، خاصه الالياف الدايبه، بتساعد على تقليل نسبه الكوليسترول في الدم. نتيجه ايه؟ بتقلل امتصاصه من الاغذيه اللي بناكلها. طيب او استفاده الجسم من الاغذيه اللي بناكلها الغني بها الكوليسترول يعني. طيب الحاجه الثانيه:
الخضروات والفاكهة من مضادات الأكسدة الرائعة جدا، ولأن فيها ألوان وصبغات عالية القيمة، وكمان فيها قدر عالي من الألياف. يبقى الفاكهة الطازجة والألياف والخضروات الطازجة أسس أغذية مرضى الكوليسترول. طيب ايه تاني غير الحبوب الكاملة والخضروات والفاكهة؟ مهم جدا في الوقت اللي انا بعاني فيه من ارتفاع للكوليسترول اهتم بتناول يعني نقول ان الافوكادو والمكسرات. طب ليه الافوكادو والمكسرات؟ المكسرات غنية بالاوميجا 3، فانا ممكن اخد جوز مثلا، حبة او حبتين جوز فقط خلال اليوم، رائعة الاثر جدا في تقليل امتصاص الكوليسترول من الاكل. طيب والافوكادو رائع جدا، لكن هنقول إنه مش متوفر عند الكل، فبديله الخضروات والفاكهه الطازجه. الكاكاو رائع الاثر في الموضوع ده، وعشان كده الشوكولاته الدارك اللي بيبقى تقريبا معدل الكاكاو فيها 75% رائعه عند تناولنا ليها لو انا عندي كوليسترول او باقي نفسي من الكوليسترول. ايه تاني؟ عسل النحل البيور رائع جدا. زيت الزيتون لما استخدمه في الفترة دي من افضل الدهون اللي بتخلصنا من الكوليسترول، لا تضيف كوليسترول. يبقى زيت الزيتون او ما نخافش منه، ممكن نستخدمه في القلي، نستخدمه مع السلطات، نستخدمه ونقع التوم فيه او تخمير التوم فيه فترة. المهم ان زيت الزيتون رائع الاثر لمرضى الكوليسترول. طيب تناول المية، طبعا تناول المية عالي القيمة وعالي الأثر لكل أعضاء الجسم المختلفة. يبقى احنا أجملنا إن في بعض الحاجات الجميلة اللي ممكن ناكلها لها أثر طيب، وكمان مشروباتنا العطرية الجميلة. نبعد عن التدخين. الناس اللي بتحب الجنزبيل بيساعد على دفع الدم، بس طبعا مش هيكون عالي لان انا مش هخاطر بضغطي يعلى، لكن بتركيز اقل هيساعد على سرعه الدم داخل الاوعيه الدمويه، وبالتالي لو في نسب قليله من الكوليسترول هيزيلها. الراحه النفسيه والنوم الكويس وتقليل بعد يعني الاجواء اللي بتبقى فيها اتربه وادخنه، كل الكلام ده. ونقول ان احنا دايما نقول ان الشافي هو الله سبحانه وتعالى، نجعل ثقتنا في الله، ما ناخدش اي ادويه اعتباطا، لكن ديما في طبيب. واحاول قدر الامكان اقلل كميه الدواء المتناوله، لان ما فيش دواء الا وله اعراض تانية مضاده لاعضاء داخليه في جسمنا، وبالتالي وظيفها بتقل. تحياتي ليكم، سعيد متولي، خبير التغذيه العامه والصحه. اهلا بحضراتكم. الكوليسترول مصدر رعب لناس كتيرة، خاصة لو حلل ولقي نسبة الكوليسترول عالية شوية. الروح المعنوية بتنخفض، وممكن جدا سبب انخفاض الروح المعنوية بتزداد الالتهابات والأمراض أكتر. لكن الكوليسترول اللي كلنا بنخاف منه